المستحيل شي واحد غادي يجي يوريك شنو دير، انت غتختار شنو يوريني انا شنو ندير. نعطيك مثال، انت مثلا غادي تمشي بلا تجربه غدير مثلا، نقول حنا ال COD مثلا في الخليج ولا مثلا في افريقيا ولا شي حاجه، وانا ما كنصحش بها حتى في المغرب. اي واحد débutant نقول له ما ديرش ال COD في المغرب، ديرو على مدينتك. هذا السؤال الاول اللي كيتطرح شنو هو؟ هو انا الفلوس، او اشنو هو الفلوس؟ هي واحد القيمة ديال السلعة X، السلعة قيمة X، انا تجيني انا سيدي 7000 درهم ولا مليون، بقات لي انا في موزمبيق ولا بقات لي انا في خريبكه، سمحت فيها فشلت. OK حبيبي، هذيك راها 7000 درهم، هذيك راها مليون، هذيك راها 2 ديال المليون، انت سامح فيها في موزمبيق ولا في خريبكه ولا سامح فيها في الكويت. This is a huge money، حيت الا كان عندك تجربه ما عمرك في الحياة ديالك غادي تسمح في السلعة نتاعك في شي قنت في العالم. علاش ما غاديش تسمح فيها؟ حيت غادي تكون من ال départ قبل ما تدخل غادي تحكم، غتعرف بان السلعة نتاعي الا بقات تما راه ال stock راه كيفاش غندير ليها، كيف غنخرجوها، فاش غندوز ليها. دابا les débutants كيمشيو مثلا للاسواق، تيخلي كتسولك يقول لك بقات ليا تما مليون، الاخر بقات ليا تما 5000. هذوك الفلوس فين مشاو بالسلامه؟ هذوك الفلوس فين مشاو؟ فين مشاو هذوك السلعه، هذيك الملايين ديال السلعة وراه تباعت هذيك، ما عندنا غرض. ولكن انت كواحد débutant ما كدير هاد الاغلاط هادو، كتمشي بدون ما انك تكون عارف فين كتصدم. لان في الاخر شنو هو business؟ هو full control، التحكم المطلق في كاع les opérations، ما كاينش شي حاجة سميتها الزهر. donc انا بالنسبة لي ما عنديش تجربه، راه ما واخا تحطني في اي marché غادي نفشل فيه. عندي تجربه تحطك في اي marché غادي تنجح فيه. donc ديك التجربة راه هي اللي كنعتمدوا عليها هنا. donc التجربة انت كتاخذها هنايا باش يكون عندك full control. بعدا هو الاول تعرف شنو هو ال full control، من موراها راه سير كل شيء ديالك، كل شيء ديالك. شراء ال US انا ما كنصحش بها في الاول، لان ميزانية طالعه، كلشي ما ما عندكش نفس ال power انك بحال فرنسا مثلا Ads رخيص. في المغرب ما عندكش نفس ال power انك maîtriser مثلا ال COD في المغرب على المدينة نتاعك، كتبيع وكتخلص في نهارك، راه ماشي نفس ال power بانك انت كتبيع وانت رابح فلوس على برا والسيمانه باقي ما وصلوش لك وانت ما عندكش فلوس، راه تحبس بزز منك. ونهار واحد حبستي فيه راه مشيتي في حالاتك نهار واحد، حيت ما كاينش شي حاجة في ال business كنسمى كنستنى. واش فيسبوك Ads غادي يستناك؟ ما غاديش يستناك باش تخلصو. واش مول السلعة غادي يستناك؟ انت عاد بادي، ما غاديش يستناك. donc شوف شحال، واش ال client اللي طالب السلعة ديالو خصها توصل ليه وانت خصك فلوس باش تشري داك السلعة غادي يستناك؟ ما غاديش يستناك. donc هذيك اللعبة ديال غادي نستنى، هنا فاش كيتسمى you are not controlling the operations، يعني انت هنا ما كتحكمش في العمليات ديال البيع. وهاد les trucs شحال من واحد ما في الاول تيقول عقلو non، كاينه فرصة في هاد ال marché X. وحبيبي كاينه فرصة ولكن يعني ديك expérience، sinon غتولي انت هو الفرصه. Exactement. تولي فرصة للاخرين غيطحنوك، فهمتي؟ هاد حرفيا غتولي فرصة للاخرين غيطحنوك، لان انت كتمشي ب 7000 درهم كتسمح فيها، انا عارفك ما غاديش تقدر النفس ديالك الطاويل، الطاويل ديالك كامل، انا عارفك الا كنتي معلم ما تعدى الشهر، ولكن غتقول لك منين تمشي غتخلي لي تما 1.5 مليون ديال السلعه، سير الله يعاونك السي اسامه.